الجمعية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بالحضور الكرام. باش تسمعوا لنا غناخذ باش نك عقد الجمع العام العادي لمكتب جمعية بسم الله. وغناخ في الحقيقة باش الاجتماع عاوة نهار 12/11/2012 ماشي يتعدى على حسب النسب القانوني. حنا نهضروا مع رئيس المكتب ناخذ القانون الداخلي بانه القانون هذا كيسمح من جا جلدنا عليه 15 شهر. القانون الداخلي تنص بانه عقد مكتب الجمعيه غادي يحدد التاريخ. نحاول باش العمليه نهار نحدد في النض الاخوان والحرشه كوريج الالتزامات الناس كوريج العود الناس نهار تسمى ملزم باش نستعدى التقرير الادبي التقرير المالي نناقش التقريرين زعما اللي شي تعديل ديال القانون الاساسي نجدد المكتب واخا تفكير بعجاله بالنسبه للجمعيه بسم الله باش تسند تقريبا 6 الله يجازيك علاش نقطع تحيه توقفتي في الساعه لا معليش مش للاسف قيد نائب الرئيس ولكن اضطر تدخل باش نسحب عنكم سي سعيد لا معليش الاخوان تسرنا خويا نقول المشكل ما يدينيش الحاجه الاساسيه سي سعيد تمني خاطر ذكر الاخوان اخذتوش اللائحه المنخرطين لا مزوان لان ما مش الجمع العام هذا يستحضر منخرطين خصال قل مكتب يعني شان منخرط يصدق خاص المكتب اللائحه المنخرطين اخذتوش اللائحه خص الاخوان خاص طلعوا السنه الوحيده يزيد الجمعيه باش نستني غابن ما غابن وحده خذ نصور الصور الجمع كغابن الاخوان ولكن الاخوان من اعضاء الجمعيه تسد السنه غابن باش وتجيبنا ما القيمه ديال القهوه اللي تعرف مزيان ولكن ديال الاخير وتسند ويدي الواجب ويتذكر كيش نجي هنا شخصا شي نفسي سعيد الاجتماعيه غير قانون ما يمكن شي نخبر القانون الاساسي للجمعيه روح الفصل يتعلق بالجمع العام غادخل الاخوان باش جديني في النقطه يتجمع الجمع العام في كلامه غير قانوني تمني غادر الفصل يتعلق انعقاد الجمع العام خل الاخوان السلام بالله الحكومه طلع لان اتصل الاخوان مرة سقسي واش غاصن القانون الاساسي للجمعيه وغاصن يتجي والسن معطيه تقطع عضو ديال الجمعيه ويسن اذا الشرط من يدخل الجمع العام وتجيبون عارض زي الطاق وانما يتسكوني يتجمعني تيري منخرط ديال الجمعيه يصادق خاص المكتب الجمعيه يحدد الدايس باش نعقد الجمع العام الورقه القانون الاساسي سي سعيد ما يتسندش يخص الجمع العام المكتب اللي ينعقد اللي يصدق التقرير الادبي التقرير المالي اللي يحدد التاريخ وزمان الاجتماع منويات صغيره الاخوان المكتب ولكن شي واحد باستثناء سي شعوب لا وزمان الجزء ما يحضرش ولكن اعتقد يحضر حد نظري والسير كي تلقى سنين الاخوان تستدعي في المكتب ويحضر استدعيت المكتب فريد النظر ديال الاجتماع القانون الاساسي يلزمك 15 يوم غادي الاجتماع المكتب اللي يحدد التاريخ 15 يوم تغير الجمع العام منوي وضحت على مشى سي سعيد اذا من دان تجمع يبقى غير قانوني واخا نشتفق خاكينش هاد سي جوج ديال الاخوان زغبار هذا شيء منوني غير قانوني كيشي راح المحكمه واش يعني اللي يلغى منويه كلشي اذا باش نديج نحاش مركزه في البناء الصح راجع في مسرائيل ان تطبق القانون ما ماشي قانون الجمعيه استدعى المكتب اللي ينعقد تحدد اللائحه المنخرطين ارزع ما يصدق خاص المكتب مالا لا تجديني دابا نستدعى لحظه قلت جيت كيبا راح لي السوق راح نكمل الجمعيه بسم الله وني خصك كيف يحضر سمح لي جبدوا هذا القانون يتنظم من الجمعيه ما ركبتش منويه قدرت منويه خارج القانون السورسي يعني الشخص هذا شي خرج الحاج باش نستعصد تبان البازي حتى زي كي نروح نقرروا مين تعمل هو ان الاجتماعيه ديالك غير قانونيه نشت السنه ديال الجمعيه وغايب الطموح ديال الرئيس ولا في المستقبل ولكن حرصا الجمعيه بسم الله باش تكمل غزه ثاني ممكن نمشي الفرصه تاع الشباب المغني ديال الفناتيان
هو اني خصني اسمي بهذه الارضيه ما خصني غادي نساعدوا المكتب ديال نساعدوا فرق هذا الاخوان ديال الاستقامه الاخوان غادي يقدم الاستقامه وتقدم الجهاد وغادي يروح حتى داخل المكتب. اذا مجموعه من القيادات قارشنتين تمني نشرب الزواج الفصل 14 يتعلق زي الجمعه العام باش تهضر على الاخوان السنه لها تنجمد ما تعرف هذه الفضاء من قهر معنا روح القانون الاساسي الله يجازيك السيد الرئيس اخر الاخوان شي كيشكلوا وسمح لي واخا سي عبد اللطيف نشكر على شرف غير هذا كان الجمعيه بطريقه سهله انتخب الجمعيه العام عندي شكون جا مجموعه اسئله والتزم بالصمت توجه شاد الاسئله هزوا الشكل غير جاوبوا ما تجاوبوش كما كشفوا الخارج ديال الجمعيه والجواب شاد بحال هكا ها واحد ما راه كاين خيارات سيو الكتابه توسع هو شفوي. ثانيا ما راك القانون الاساسي جبت لي الشكايه غادي تكون شي غير الشغل خدي دوسي طلب السلطه. ثالثا ما لقينا ذيك سوق الجماعه في الشارع وها حددوا يجي المنخرط واللي هو يجي المنخرط. رابعا ما لقيتش واش التعليق هو اعضاء المكتب مسبقا سيو كيخفنش بس التعليق شكي خلاني يعني غاية طريقه زي كيس السوق. رابعا ما لقيتش خارج القانون ولا يمشي الفرصه باش نعزم في القاعه جاوب خمالي مستعد جاوب الاخوان مش مستعد لا لا اسمع حضرتك تجاوب السؤال اش جاوب بلا سمعنا وهذا هو المشكل بالنسبه لي شكون منخرط نش التواجد ديال الجمعيه ذاتيه غير قانوني لان كي المكتب شكل تتحمل المسؤوليات وحدها ثاني اثنين غادي يستحمل اذا يبقى المكتب اللي تجي تشد الرئيس نهار غير شرعي لان في ما يبينش النائب مش وحده من حقك انه تابع قضائي لثاني حنا تبدا خمينا غنتصور القانون خص الضبط التمثيلي من القاعده كاين السؤال واش نتكي على الزيتنار على كاين نواز الشهر حما تجاوب بالنسبه الى استدعاء بعض اعضاء المكتب واستدعاء المكتب ديال الاجل القانوني استدعاء المكتب 416 قيش هذه النقطة الخلل ديال القانون خصها تنضبط. القانون الأساسي مشينا واش نرضي إخواننا اللي مسوقنا تحمل المسؤولية ديال حاكم نروحوا واش الإخوان اللي مسوقنين ني غاش الإخوان ناعسوا السن أعضاء المنخرطين واش من حقكم الإخوان تسنى منين ديال الجمعية لا ني خدات اسمها تحضر موديل غاش تقطع من حقه يوضع مكونين من راس الغيره في الجمعيه وسند الحضان الى سبقى الجمعيه دايس فرند حضان ينا وحضان شاب هذه السنه المنويه من شهر 6 كيجي 6 نهار اللي تستلم عاون القانون الاساسي للجمعيه اخذني ودير الجمعيه طبعا في القانون الاساسي اللي هذه السنه باش تبقى الجمعيه ديال الجنب ايوا اذا وتسابوناش ماشي باش الرئيس طلع بالقوانين قايله من حقهم طلعوا في الوثائق الجمعيه مار يجن رحاج وتجي الرئيس الجمعه معاك الحوايج اللي دا صافي انا ما من حقهمش قال الجمعيه للجميع ما نشوها نمشي نصاحب اقش دمي تخزن شو قاقش المنويه جاوبت في كاريد ما تدخلش السؤال ما بلاش تجاوب شهر الاسئله وكمل الليلو زواروني باش ما بقاش اسمه الخارج عاد وقت تجيب هي سيساش واش سوى في مازال حمل الا الاخوه ما نسمعش شكون خارج الجمعيه نشتري نشبعوا صابه نخيش واخا جاوب خير ما شكون خارج الجمعيه لا كنا نقول للرئيس كان 3 سنوات لان من الغباء تستجن النائب الرئيس استلم المقسم الخارج ديال الجمعيه لان التقديسيه قالت مقسم خارج لان الشروط من الخيرات ديال شيء ونحترم الشاش كرئيس ما مريد توسير هذا مريد غير توسير تحدد الاجل ديال المكتب يسير ما خصم لي الخيرات واقف هذا هو السؤال اللي تعرف شكون كيقول اش جاوب خاص ولا ليش كاين تواريخ بما فيهم مشيت غير الرئيس واخد لي الخيرات اذا المعلومات هذا بقى جاوب هذا الشيء مشى السؤال ما نختارش نجاوب باش الاخوان تصنت منويه الوقت من تجتمعوا ويقيم جسد الدبره من دين ساعه سنجي الدبره الاخوان السنان ما راح نسن ما يدقوا على الجمعيه وتجيبوا لو باش تقديم سرايين الاخوان حتى ممكن تفصلوا على القانون الاساسي النوسه خاصها توزع حمايه السنان الجمعيه هذه جات السنه القانون الاساسي الناس السنه اللي خرج طبعا وتجي تلقاو يروح العالم اللي تسمى صافي جماعه الغاشيه خلاص اسمه غاره السعد لا سمح لي
خويا الحمد لله كيجد لنا الطلبه كيجد لنا الشباب مره تقلع مره والنوا يغني شقع يتقلع اذا ينا واش اسم القانون الاساسي واش اسم وثائق الجمعيه خاص نطالع هذا السن اتحدى ثانيا جمع المكتب من قال القانون الاساسي قال اش خصك تجمع المكتب لا يحدد التاريخ وزمان الاجتماع تجي شي يحدد شي المقرر المكتب يلا الاخوان لقينا شي قربوا علينا هكا تمسدعى علينا قضاه ما ماشي تمسدعى سجن الطريقه ولكن تمسدعى باش نوضح الحقيقه قاش ممكن اجي برافو سي سعيد من كده كافه هذا هو النين ولكن انت شعب شخيتش كيج الممكن وين يعني هو ان نتحش مره خير ولا اذا ما نعزوا الحقيقه نعزوا بسم الله وغزل خص مرض الرئيس الجمعيه وتعطي بقى الملكين ومثلا واحد تدع خص الرئيس نهار قيد الرئيس تمشادو ياخذ ياسي الجنون غادي يسولوا قبل يجي الامام ديال الجمعيه سنين انتخاب من جمعيه شادو برلماني واستخدام خص يعني الرئيس الجمعيه سوي اكثر سنين 4 سنين السياح منهم نزمع من غساس كمرخ وهذاك شكل فرصه يجرب ما راسش جدا ديك الاخوان تلقى انا سي سعيد مزيان خدمه الله يعاون باش نعاون غزه وليس لاخر انا اتاي حنا نمشي الفرصه يجروني وليس لاخر شي شي كني شنو يشعروني في اي واحد زين متخالف ولكن انت كنت ما تقبل الجيو ديال الوسين ملي توقع عرفت الغساس بدا ما دخلش هو ما تصوتوا في القانون الاساسي القانون التقرير الادبي التقرير المالي هو سبحان مسمح لي قانون الاجتماع ثمنويه عدو يبيتو غتمثلني ولا الشعب نهارا وقتنا عدو تاع سي سعيد شتو كيش يجدوا الوضوح بقى قدام الزاد الاخوان اللي كاينين ترحم ما غاديش نحاش من شقاق ليش نغمض ليش نقصد شقاقاش عبيروا بقى الزاد الاخوان حتى وسقاق قلويه عزويه نشحط الترشيح المكتب وتاع الشيخ ابقى غاسل شد كيف العبوديه بالنسبه ولكن ما يمشقاش يخسر الاخوان السن مره من الدوران ديال الجمعيه نهار وقت الجمعه العام وقت الحقيقه وتجيبوا الوقت المهم اذا اسمح لنا الاخوان لان وغير ان كانت مسائل يخسر الناس وين قيمشه وجوع ديال غومون واللي يخسر الحقيقه قيم الشيء من ديال الانسان تقدر الناضج واخر وتجيبون نتفاهموا مستعد ولكن بنادم اللي يجوا غزه الناس تغلق على تكون 20 مليون ديال القصص صغار تعرف ما هوياش مرات قبرت كني وتسمح فيه شفنا بين نساعد هو السمح كان السؤال الاول السي عبد اللطيف الحمد لله الشيء اللي مازال استوعبت مازال وحتى باش السؤال جاوب الاخوان والله ما جاوب والله لا يمين شويه تجاوب إذا شمقش من الخريطة وثني هو ولا لا قالش كيش يستوى وجههم من الخريطة ديال الجمعية ديك هو الواجب اللي 50 ديك اللي غاري ولا الجزء تاع التوسيل هو السؤال او الجواب غاش قوة ديك غير سمحي ملي غتسوالف سمحي ملي غتسوالف الشيخ شي غاش كامل الصراحة سمحي شي غاش تستوي وما يستوخنش لا وعمل من زين طلق عن الأسئلة السؤال الأول فني لا يمني غارجع من الخيرات فني غارجع الحق اللي تواجد هذه راس الحق جا تكمل خويا وقطع من لا يوا غيكون حتى التعاطي ولا زين طاف إلا يجي جا من الخارطي وجديت السؤال فني داير شحال في العدد من الخارطي باش تلقى نكتب ملي حتى اللي داير شكون تجيبو من الخريط شكون تجيبو من الخريط ملي تجيب من الخريط يدير الواجب اللي داير يقدر خاصو اذا شكون تجيبو من الخريط شكون تجيبو من الخريط وغير هو تجيبو من الخريط وغاجا حتى عقد الجمع العام العادي ايوا هذه جات زي الساكنه ماشي ضروري ما ديري من الخريط انت ويعطاه بوز تخلص كنت غتواجدي 3 سنين وتعزو خير بيخازو تازو القطر زيدوها شتي داير واش تدعيكش اش تكمل ني واش تدعيكش الله شاهد هذا فقط في المكانه لان اذا انقر ومسقر ديال العمل ني باش كنعرف 12 15 يوم كان عندنا دخل 60 تاع حتى برميت جزء ني باش نعرف 12 زائد 11 2012 تاخذ الجمعه العام العادي وين دير ني دا يسير الله يجيب التيسير ان شاء الله كيدير ها واحد ولا كيجي التليفون ذكي كيف تصور ذكي جواب جاي يسكن عليه السلاير هذاك شويه تيك 200 تنفاض مع التليفون بكل صراحه يبان هو ما مشى النظم هالنقطه تاع الزواج كنحدد الناس بان هو داير كيجذبوا الخارج يناوى تجيبوه ويختص لك حاجه
لازم نتكلموا حاجه ديال المواطنين دستوري قابل انه غاسل حق تاسس الجمعيه ونقابل الجمعيه وحقان الجمعيات العامه ونكتبوا الحاجه زويويه ماليه العمل تطوع وني خصنا اللي يطوع على المجال مرحبا وني غادي بوردا تيخدم الشغل هنا اقسام بحال مشينا نتنسل في الحضانه كيدير ما يمين راس صغيره اشغال مجاز تقريبا المنطقه حسيت بالك كاين الجاس السيب ثانيا اللي لقاش تبغوا تاع شغل الاجتماعات سيو كيفاش سيو الوكيل نغني واش شنهار هذا كيف الاجتماعات عاد يحمل خميت التسويق هذا السي عبد اللطيف اول حاجه دير جاك شدي جارك هذا ما يمكن دير المشروع هو ما يمكن الوالده لاقش مالي الاقتصاد داريته مي شي حاجه الوالده واذا شينا الثمانيه شي جمعيه ما نزدانك ما نزدان عن فيها بوايو قبيله بنولي شي 55 تقريبا ناس الجمعيه شنو قالوا الجمعيه اللي جات ديال الوثائق الجمعيه اللي تفهم الشارع تيجي المبادره من مي على ناس متياز ولا قريت عطاكي ولا الشديد اسموتي واش كنا تصبع كاظم الجو العقد الجمع العادي ما الهدف نجي ما بيننا والشيء باش نستمر في الانشطه نخدم نيغاك الهدف دفع القانون الشيء هو قانوني جديد الشغال جاز قانون سيار امور النقد وما تقطع ما نقدر تعرف اداره القانون باش تستغرق بالبلد الطاره سواء شطس بلا فايده يونيني ولا وانتهي وانتهي جات السنه هذيك ما غامر حق ما غامر شو زعما هنا عما صواي كيسيري يلقى مسبق باش القانون الاساسي قبيله بنولي تبارك الله دايز تقريبا 35 بقى 47 سنه واش غيدخل شبارك اصبح القانون الاساسي القانون الاساسي كما ديال المكتب اصلا غاكيجي بلي غاكيجي السيول ديال نهار امام المال ما خصناش اللي خص يعرف كيف مرات التواجد بالنسبه للتسكير الانشطه المنجزه الجمعيه مرحبا برسيد باش ياخذ لك شي تجاره المشاكل سامحه خاص واجب وزير العام الشيء باش المناطق اللي باش تبقى الصداع اللي يدير فيول الامور اللي عاد خصك تحضر مرحبا خصك تنسحب الشغل مش باش تناقش شي حاجه ثالثه باش تسيق ما هو قانوني يشد صراحه جاز قانون كامل المسؤوليه ما هو قانوني ديال في البدايه والنهايه صراحه كاين السلطه صراحه كاين معنيين الجمعيه من تخلق القانون يوجبوا خارج القانون نهار 23 يا لازم دار الشباب حضانه الاخوان ومنظم سي عبد اللطيف الوالدين الشين قبيله بنولي شكون عزوا لي سقيت الجمعيه نيخ اثنين نيخ ثلاثه عزوا لي سيري وتجيب قبيله بنولي عارفين اكمالي المغربي اكمالي نازو ماريني غادي شويه الحماس شويه النور شويه التطوع كان البطاله دير شي حاجه باش نبقى بزاف ويا فيها ريج نحش في عكريفني ويا مانيا ويخدم هو المنطقه من يخدم المنطقه يولي هذيك على حالها السن الواجبات السنه السنه والسلام عليكم شتي خاكيش خصها تفهم تجيب تفهم خصها تاري ديال السيول لا السيول خاص يساعد سمح الاخوان سمح لي ما يمر عندي مسرين خصهم أقاق ذانيتين سعيد شقيقة النائب الرئيس من الجمعية وجهو وسيغ سكينات اللي عارض ذاك اللي خدم كذا ذانيتين أي نهرة دير المكتب اش تسقسي ماشي يجلسوا مسكين أعضاء الجمعية أعضاء المكتب مسكين النائب الرئيس قايو سيغ النش مسكين الأمين المال مسكين نائب الناس مسكين وينات مش أسكن باش نحسبوا خصني يسمعوا سي علي عبدوني أملاح سميرة مسكين أغلبية من أعضاء المكتب أويوان دقة مين خصنا الاخوان الناس المين يجاوب مثلا سجلوا السؤال الزوق خزوق هذه تعاود تدير عفاني تكاش شو دير جار ما مش تقالش يا زوتو يا بو ويا زوتو يا غز وخينا مار مسكين ما يحتاج جنويو وتجيو يوان وانخ امثال السقاطه يتقساسير يتحتج ولي النوع اللي احتاج يولان وسين يمكن وخيسن واجهن ولكن نشر المسؤوليه الشيخ على عاتقه باوسي زدانيتين يخسر الحقيقه نساس الثوره واش تقدر شو دير جاره ومريتو غتسن شباب ديالي التحيه لنش قناع الزون صفاتين سرايه نش ما بيش باخمو من زوان التزموا باش كيفاش الاخوان قناش وغاري وانا حموس قاطع بالطبيعه الزوديه في المكتب ديالو التزم يا اخوانا ما راهش خدينا ضياجم وغادي وغادي الدور في المكتب اللي غتسيح الجمعيه ولكن نعرف الصفايه من الجمعيه مرة خصنا نسوج مرة ما عادش نغيرها بصح الجمعيه بسم الله خص داس اتو غزه كخصص نسوج الضمات غادي مرة انت تقني تحاول تسمى تخبي تقرب لي
بلان دابا تنسيج بطريقه او باخرى وتجيبوا ذمانه ولا قاوله تسرع قرن السنه شقا غاشي يجي الحقيقه ملي غاشغال فيه الفصل يتعلق لا لازم تيدي وتجيبوا خفيف شوط خفيف كاشا غاراس الاخوان واش خصهم يطلعوا في القانون يخلى الاخوان غاراس الفصل متعلق بالجمع العام النهايه تما تجبل الحقائق حق اريد به الباطل قال لي غاش انهاني نعلن ثاني لا اخوان ولكن واش مناولين وتما ما نلقاش نحشش واش يعني صافي القران وتجيبوا ذا القانون وتحتار وتشد الحوسي تخباريه اقل داخل الجمع العام نهار راح ديك حضارني باش ان شاء الله نيخر وتجا عنكم ولكن من كذا منين خطا مزمع لان وتجيبوا شتي غير يخسر نجمع المكتب اني ناقش المسريه انزافي تكون المصاريف ونطلع في التقرير المالي مفصل انخصى من قبل نشي الملا شمن بيتو سيتني اللي قيم لي وكذا لان نجباري من غافيني العقود للتقرير الادبي اللي خدمني والسين في مين تبين بيتي مسرايين دايسين الشكريني ولا الجمعيه كاخسرها لا نقرن دي برا يجي قراش شوشان يجي قراش غادي قيمتي مسرايين مغني شتي ما ناويه السند نهار اللي راح ولا احتجاج الفرحه من تيجي واجهني ولا والزلم غير سي ساعه شوا الزواج ديني تقدر كاع ولكن رقم تضطر لي لا نشري ديني ما تغيو الزر نسحب الحد خصها تجاوب الاخوان اين سمين يتفكوا الزر وصحاب الحد كمواطن يعني الاصل شويه تعجب والسيور خليني نقع على السلام ناخذ الحد نمزير ناخذ طيب ولكن غادي نشغل الحقائق كتسند تسند الاخوان مين الاخوان هذا جنان او راح طاح بالعكس ما خصهاش تنقع مين من هو شاهد هذا نور الخاص قاعد الى الانترنت خصنا قليلا نشير وغير تشرف جمر الرئيس سي سعيد الجمعيه بسم الله يفق السالكين من الكيسوني الجن والنيت جدي بسم الله وستعجب برحال ما يمير اللي يتندمغ الجمعيه الرئيس نسمر مريم السيتشني الجن من نيتي السنه ما مش تقع منويه حنا الان السنه نحاول نصفى مسرين ولكن لو تبقى لقد تصدق عندك كخبار في الاجتماع اجوا جات خبار جات يشقر ممكن الاجتماع لا مين دايس مرات اجل الاجتماع 15 يوم تدعي غادي يكتب فيك الشيء غادي الاخوان انزع الصامنه ولي مليح نسمى الجفايد ما يجوينا الناس تقدم خدني نكتب تريمات السنين مره تقدم الاستقاله تقدم التقرير الادبي الاخوان التفصيل تقدم التقرير المالي التفصيل طلع في المسائل مره شنو تقدم الاستقاله الاخوان دخلوا نفس الاستيعاب الجمعيه من غيوقع المره نصفر الامور الطريقيه من دي شي مونيستيه قاعده كدير القانون من دير كنقالوا الاسماء غاصه الجمعيه هذا القانون الاساسي هو التحضير من شاش كخبار الباشا ومن الباشا الخبار كيف شاش تفتح المحكمات لقيت منويه سكورتي ولا يقابو الا مرا واش يعجب الحرة تبدا تشوف الرجال تسمى الطريقه منين عزو كيفاش نصفر الامور تبدا تشوف الرجال العكس من تبدا تشوف الرجال هو يعزو الاعضاء الجمعيه تضل عند الحقيقه حنا ذاكرين قلنا غنشوف واحد صغير كذا قالني غنشوف قبل الاخوان كنشوف ملي غنشوف واحد شو ولا حد يخص ولكن ديني جمحاش تاع ناس المنخرطين ديال الجمعيه ما راكلين 20 ياخذ 100 ياخذ 50 توسل لان شتي تحمل المسؤوليه ديال الدرجه الاولى إن فهاد المنخرطين ديال الجمعيه ولكن قال يسن فران يختص يسن فران واخد سنجه نقم مره واخد سنجه ولكن الكاثير الاخوان السنه ما من رخصه السن الجمعيه وما عارفينش غير خلي يستاصلوا غير المشاكل ديال الجمعيه ما يريد الجمعيه الناس مستقيم طيب شي يستقيم وجا في الغدا ودا ما جا ياسس الجمعيه سمح لي القانون ينظم في مسائل الاعضاء الجمعيه اللي غيحضر عندنا الدين ما راه غادي نغوص الصفه غاشي الجنه اللي حضرت الجمعيه اللي جا مره باطله سبحوا لكم القانون سرعه تلقاش هذا الجو راك بالصفر زعما تاخذ مجموعه المسريين تديت مراش تعتبر على فلوس وتجيبوا العضو ديال الجمعيه سي سعيد ممثلين في المسريين تتعلق بالقانون اللي خص مروه تغريد الشيخ المسريين وبناو الطعويه ولا النواه وهذا القانون اللي خص الحريص ليس تحت المسريين اذا جميل شقاق لا مزوع اول حاجه نطلب عليه الاجتماع غير قانوني فباش حدا تسجل اقل الاخوان الشباب خمالو ويسناني ادعو كما توزع القانون الاساسي الاخوان مارس ديال فوتوكوبي واخا معاونه نخلص اسم صدور يقل وتجيب شي المشكل 5 دراهم تخلص الفوتوكوبي واخا ندير اجي فوتوكوبي راه ضاع عيني خاص تطلع تدعي جمع المكتب غادي تقرر التقرير الادبي المالي مني غيجتمع المكتب غادي يصدق التقرير الادبي التقرير المالي ندير التاريخ مرمي غنستدعى الاخوان اكيد
خدني الناس الساميه القيمه نعارض الاخوان اصلا نقدم تقرير الادب باش نتكلم المالي، ولكن باش تدير الشمين تحسن تلقى باش واخا ما تقيم في قانونيه انا وياه شكوى واش يهمني ولكن يبقى سأتابع كقانون كشكر رئيس الشقاقش والاخوان يسلسل ديال التواجد مع هذه الجمعه العام فالجمعه غير قانونيه الشقاقش بزاف وبؤس القانون وتحمل المسؤوليه لمن ما هو غارب والحق تمني غادي يدير طبقش النص القانوني يبقى راه الشروع والحق تمني غير النعاش غاد نسمي الشقاق غاد الفصل 14 الاخوان ايوا غادي خاص الشقاق غاد مو غادي الشقاقش غادي يدير في الاخوان خاص طلع عنه خص ما طلع من الاخوان مش يتفضل قبل حقهم خاص طلع ليش غادي يجي شي القانون الاساسي وقت شي جلسه ساعه واش تشين وثائق سمح لي كمل نشين وثائق الاخوان يجي حاجه ديال الجمعيه وتنتسن اقش السبب زي يوقع المشكل ديال الجمعيه جن عدد قال الجمعيه شحال يصير الاعضاء المكتب شي لا هذا يتسمى الهدف هو يخصو مقام وتسلم بالحقائق الهدف هو ان تسمى غيره وما القانون الادبي مزيان القانون المالي مزيان انتخب جد التزكيه ديال السي سعد الحقيقه الناس السي سعد الناس الحقيقه الاخوان ضيق السعد واش حي السيو شو الكبار وشان السيو من حقهم مشاعر اللي يجي معقول يقول انت السوار شي ما بين السي كنفروق كان الناس يتعاملوا معليش فاش عندكم راه شي من الناس الحقيقه يخسر يا اخوانا ما نوصل احضان كبار بزاف الاحضان اللي خاص تسلم الحقيقه باش اخوان باش نوضح سبحان الله هادشي واحد قطع جمايل مغلوط تصحيح ما راكش الحقيقه كمان اللي قضيه الصحه فتح دائري شويه حضاريه ما ناخذوش الوثائق السبب النفس ما قيتها والحمد لله كلشي بعد شي معطيات يا خويا الحضره حسين انت ماشي غير السن مش الساعه 3 إذا صار الساعة شو بيتجرع؟ لازم حاجة ما زين شعور وأنا الإخوان القانون الأساسي سيدي تاس الحق لا خاص القانون الأساسي الثاني هو قانون الأساس الثالثة فصل الثالثة إلا اجتمعت التزمات الصراحة هذا السعودي وزمان السمو خايف يخدم 6 سنين ما يستوى من أجل أن يسيو وتجيبو يستوى من أجل أن يفهم حد قانون الأساس الثالثة خميش غتسقسي ديك السوات فيك بسم الله النائب الثاني الراقي سميره الدكتور بوجمعه كاتب العام محمد جوهري السلف بغايه السيفيل النائب الاول بوكار والرودي انتقل يقدم الاستقاله يوفى البلديه لا سمحي جيت كمل خاصي سمحي سوى شو خاني في واحد زائد اثنين يساوي 17 جيت النائب الاول بوكار والرودي يقدم الاستقاله يوفى البلديه النائب الثاني حسن رياني ونكسر شواظ بالخارج السلف مزيان امين المال يونس شعو الصحفي المعروف عارفينه النائب الاول فوزيان ظهري جاي التليفون لوقت غاصب الفييري سي رابي زيون الشيفين نشقى الحياه تطبر زوينه زي عدم الحضور النائب الثاني علي العبدوني ذاك الدق وسع جيبوا الجيب تيقدروا حنايا من تجمعوا تجيبوا المستوى نعيمه وعلى 10 سنين كولومبيا وقت الناس محمد املاح مستشار للبلديه السنت ركن هنا اعضاء المكتب انا الاساسي ما يستني ساعه سمحاني ما يستني ما يموتوا سعيد الشلوشي هكذا كيبدا يونس شعو كيبدا عبد اللطيف قادر كبير علي عبدوني ما تجيب وقت ما تجيب الجمع العام وقصري اذا ما راسخ عليا وين حيل عاش باش نجاوب الديمقراطيه هذيك حيل عاش غندير شوا السك ما يسكنش ما يسكن جاوبي اش الرئيس ايوا جاوب بعد ذلك
ساعد شلو الشيخ اختبار مش قادرنش باش فريكانتاسيون شعو قلبه شكاردتي في القديم علي عبدوني قد غضوان سمير المراكي جا جمعيه التفاوي سنمت فوق القيمه المضافه جمعيه بسميه الثقافه يجي جمعيه المغرب قال التفاوي كتمس في المرأة احتجت فوق الناس بدمونيش احتجت فوق واحد الجواري واحد الجواري واحد الجواري ديال الجمعيه مجموعه الطلبه تيرين دي سروال تيرين مشده يجي اسم جمعيه هذه الجمعيه بسم الله تستطيع تستمر بانه قال بامكانها تتصل جمعيه وانت واش جمعيه هو بس سامحه يا ولد شوف واش تجاوب بالطريقه جاي صغار عباد الله هم جالس ذاك الذات واحد الجواري تقبل السيفي غاس تطاول غاس السماس غاس العائله اخي تقبل يخدم الشغل شنو تقول من وين ناس شنو نش او شاب ما يموت يوسف ما يمشي شاب تبريد ما يموت ما يجيب شي شاش ايش كيف شي شاب لا شنو واش يحتاج جاب السير هذه داويه السير تازي بتشاطه اللي جا ثاني تدي داويه يونس شعب ها ويديك تسني ويخشى فوزيه السور غوم خاص علي العبدوني الدنيتا وسيعجب شو بالمنظره نعيمه على قد النظام وحده من اللحم ويجي ويمشي خاصني تعاونيه نزيزوا يتلتزم رغم ويجي باقي ديال الماسكه تخدم الشغل بالنسبه لدنيتا وحده بالله حق ديال ما حال الناس يا ديال شحال سي سعيد وتخلص غليت بوي وذا تيزي زوا بالك كيدان يتحرص دي الجمعه اللي شانك درت شويه وداتش داخل الاخوان الناس ويحتج في الحيض 10 وسين ثلاثين يوذا ما يجي الاغلبيه بعد ما يجي حيض 10 سين ثلاثه مي هاك ثلاثين خير مسكينين ينا وتجيبوا الجمعيه بسم الله تصفوا الجمعيه يحنجاني مزيان تصفوا الجمعيه الطلب ينا ما راح تجي الطريقه التسيير واسني عجيب بورحه فغن دقه امين ودو سنين ناس الحقيقه الاخوان وهذا القصه الله يهديه والتمثيل ديالك المسرحيه هي ناس الحقيقه الاخوان مش تكمل سامح باش تدير في حقيقه شني في خريطه شفت الكاميرا سجل سيدي روح تكسر خميده ولي خامو ما يجي ما ويجي تبع الدقيقه الحقيقه شقا الحقيقه الا الحقيقه يلوز يجي الدين وانت الحقيقه تجي تنس انت السمانه يجي واحده من اللحم الشم واحده من اللحم والاستكمال يجي ما بجاينا اللي ما يفضل الجو طبيعي يصبح هذا خزيز ما لينا يثني وين ما استفدنت شحنا شي نعرض الله على الكلام انا القانون الاساسي اهم حاجه الجمع العام العادي الجمع العام يتكون من مجموعة أعضاء جمعية وينعقد مرة كل 3 سنوات ما لم يحدد المكتب الجمع الاستثنائي خلال تلك المدة. الفصل الثاني من الجمع العام يحدد المكتب الزمن والمكان لانعقاد الجمع العام. أجل السيوق الجمع ما لا يشاء أنا باش نسخ لا وين تكون الطريقة يحدد المكتب الزمن واش يحدد باش تورني كان شخص باش نسخ باش نشارح ملي كاع كيجي ما طلبتش لا وجه طلبت زين وين تجيش تشكيله ديال الجمعيه وقال الاخوان ما راس الخطاب طلع ويجل اهم حاجه هي اعضاء المكتبه تحدد الزمن والمكان باش يولي بلاني ولا نعرف خاصه واش الشفرين ما توكيش تسخن باش نهار 11 10 الصباح واش ندير هذا صديق لا من موت سيد من كاين مكتب ونحد قال اجتماع انا قال لي اجتماع منين ايوا جواب احمد خينا واش تعجبوا منين ايوا هذيك شوف ما يمشيش كذا هو هو هذيك ودوسي خشاو كداس ما يمكن كداس نعرف واش ما يدوسي معنا خطوه خصها تسشرن ولكن فيه مركب غير الدار الاخوان هو تسنن والحقيقيه خاص ما يدوسي خصنا معنا وسيق من اجل ينات تسنن الحقيقه السعوديه اللي هو دوسي خشا بين يوقع على سلام على المرسلين امين كارط عوخ جدد الثقه ديال سي سعيد دريان اش ميتو غدا عزو نش ما يدوسي نهار قال لي اخوان غادي تصل كيس التليفون غير هو التسنشر ما يحتاجش نخرج الحقيقه شنو تلقى فيك في النشاط صاحبي ما يجي حد ما يدير هذا السلك
انت كاذب اسيدي العرض والله على الكاذبين ولا شك تليفونك واش نخلي نهار انا هذه ما حداش نشتوني الاول هذا الناقش يا الله صاحبي قولني شاهد فورة سبحان الله انت ما تخبر واش الخاشي الشوك ولا زدني سجل صوت الجسد ديالي يا اخوانا لا مش مكبر معاك تسجل لي وخا غنسى ديال الجسد شويه لا الجسد اخريت شويه تسجل روح وزمره ديالي ماشي شو عندنا شايف صافي عطيتيه من ديك الصغار فنان ديال الكذب وانما ما تكشف الفرصه ولا يستيو صافي مادام مسينا شرينا شاهد زوج لا ما نشوفها تقلبوا ماشي كاين ما تسجل مش مارس ثاني ولا نروح خلاص يلا روح كلي وش يلا جسد اللي تسجل ليه بصح واش انا كيخليك تسجل صوتي ايوا انا حاشا لي كان يفهم اتصالات المغرب ما خدتوش فعلا خوينا شاف قاري التليفون خوينا شنو حط اتصالات شوف السي عبد اللطيف وقع شي حاجه ما تزري الشاهد لا شي من الصراحه بديك اللي السيوله صاحبي عندنا 5 مليون امام الله سبحانه وتعالى السيد يتصل بك يشتري غاسي كاو بار تليفون تشري غاسي بزاف يتصل يقول الله يتصل كاع مع الاخوان لا كيفي من دايرش من داسني روح تشري ما كاينش ولكن ما شاء الله قال يعني شاهد زور وكان لا مش قادرين كدر مين يلقى صافي تما مش صغار ولا يصغر والحقيقه واجب فصل ما كاينش يا تشتمو خا تشتمني ثمني من الاخوان تسرق منين انا بديني منين ثمني القسيج ما غاري ملي غاشي ناس من الاخوان بقى انا حطي صلاه المغرب يلقى الانسان خصو يذكر ما يجوز والله مزيان سمح يا سي شعور روح اشكل الامين ديال الجمعيه مفروض عطيني ديال التنقران يتم على الاخوان هما مش هماش خدمني ناس صاحب الدليل باش اكتب هذا الصفحه خدمني غنسى ولا تقيمي هاكا هذا مرات تبدا تفنش يتمينا خافي السوس ولا بنان ما ديك الفابريكا وين شوف زعلنا عليه نصور كما سي سعيد ديال القانون الاساسي الورد يحدد المكتب الزمان والمكان واش المكتب يحدد الزمان والمكان وين نمشي مع اللي دار شوف المحضر المكتب تفضل يا زيد يحدد المكتب الزمان والمكان والشيء الجاب قانون التمرق باش تسرق هاي ولا غير شويه ديال الدراسه قولوا لي ما نقراش مع جماعه المغرب وفكرني الشركه ما تسلف لا صح خاطر عليه بيتقاريس في الدين وتتخذوا لي كي هاقمين الجمع العام استثناء جير غاغزي السام الهي غا يا الدين الى واش الناس تشرب بيت التصيد ما ينغى عليه من غير القانون غنقصوا باش يعني بدا البيت الغزات يلا ان شاء الله شكون غادي ياخذ هذا تاع الله يرحم والدي جيل تفضل الجمع العام وما اهمه الفصل الثاني عشر زي القانون الاساسي الجمع العام يتكون من مجموعه اعضاء الجمعيه وينعقد مره كل 3 سنوات ما لم يحدد المكتب الجمعي الاستثنائي خلال تلك المده. الفصل الثالث عشر يحدد المكتب الزمان والمكان لانعقاد الجمع العام مع جدول اعماله. الفصل الرابع عشر توجه الاستدعاءات قبل انعقاد الجمع العام ل 15 يوما برسائل عاديه غير مضمونه او اعلان مباشر. الفصل الخامس عشر يترأس الجمع العام العادي أو الاستثنائي رئيس الجمعية أو نائبه ويتخذ قراراته بأغلبيته أعضاء من الحاضرين. الفصل السادس عشر يجب حضور الجمع العام على الأقل نصف الأعضاء الناشطين في تاريخ الدعوة، وفي حالة عدم استيفاء هذا العدد يؤجل الجمع العام إلى موعد يحدد المكتب خلال 10 أيام، وفي هذه الحالة يعد الجمع العام قانونيا مهما بلغ عدد الحاضرين. لا حفظت مش مالك غريب اخوان الاخوان ما يسمعوا شرح اخبار السي سعيد الخضير قال الجمعه العام حتى ديتي الثلثين الاعضاء مزيان وانا خاصني تختلف شهر ونص نقدروا وقت الفصل من الزواق ديال الجمعه العام غادي نقدروا ما يخدمش ما يدير استدعاء الفصلين يبقى شنو غيدعم الجمعه العام ونجيبوا الرئيس الجمعيه المكتب مين يعني يحدد المكتب المكان والزمان الذي ينعقد فيه الجمع العام. واش المكتب جاسني الاخوان المحضر يصور اسمري انا شمي واخا ديال ساكت غير الروحيين اللي ساينس
الله يرضى عليك مزيان ها الجمعة العامة وما هو تبعتي لي مرة خذيتني غير شي حاجة الفصل الثاني عشر الجمع العام يتكون من مجموعة أعضاء الجمعية وينعقد مرة كل 3 سنوات ما لم يحدد المكتب جمعا استثنائيا خلال تلك المدة. الفصل الثالث عشر أقشمي السوال يحدد المكتب الزمان والمكان لانعقاد الجمع العام مع جدول أعماله. شازوها السي سعيد ديال النقطة هي ما غاديوش المكتب يحدد منويا باش ما يستحق وجهه قانوني. غنعلق الفصل الرابع عشر توجه الاستدعاءات قبل انعقاد الجمع العام ب 15 يوم. 15 يوم توجه الاستدعاءات برسائل عاديه غير مضمونه او اعلان مباشر. تيجا الاعلان المباشر مقبول لان القانون القاشمه ديال الاستدعاءات الاعلان المباشر ولكن يحترم 15 يوم. الفصل الخامس عشر يترأس الجمع العام العادي والاستثنائي رئيس الجمعيه او نائبه والشتبه واصل النقاش الاهميه وواصل الاهميه. الفصل هذه داخليه ولا ماشي يترأس الجمع العام العادي والاستثنائي رئيس الجمعيه او نائبه ويتخذ قراراته باغلبيه الاعضاء الحاضرين. نشيج للنقطه اللي غشت الفصل الرابع عشر إقالة المكتب يتحدد الزمان المكان يعني الزمن إقالة المكتب يخسر يتفق حين 10 مرحبا ديال الجمع العام ثماني ثاني الاسم ديال جدول الاعمال هذه ديسان كامل ديسان نشتي سعيد الرئيس الجمعيه اسيني في شيء المحضر يجي المكتب ما ينعقد يجي المحضر ما المكتب يجي يقرر نخرج يعني وجاوب الاخوان ديال جاوبوا ولا تقبيل من يجي البلمان في ذات ثلثي سمنا ثلثي واستخرجها وفني داز الوالد سكيت بو 15 يوم بدي جاز قام يجمع العام بس كان غير 15 يوم يخرج بس كان حقيقه العيله بس قالوا غير درو بارتي خباضي ونشي اللي غاس ندير يا اخوان قبول واش شادي فني داز الوالد بو يحترم 15 يوم الاعلان واحترم شمالي لان شي كيدين الدعوه وتيود المكتب عارف اش ما يوافقني عاد واحد حدد وغير وجه الدعوه الدعوه وجه واش تغير هذا المكتب يتجول السوده لا ماشي كوز ما لا يدمون نشغل لا مريتو غتطبق القانون تحترم الاخوه تيجي ديال الجمعيه يليمونان ولا يتواقش من السوق شحال واش غاش يبقى السي سعيد كان يدير هو غير صدق السوق غيجي النفق يبلع يجوا خندق ويصوفوا اقشف رئيس نهار لان نهار فرط كيخرج مجموعه من الاخوان حطاين كيجي الجمع العام غير قانوني كيف المجهول هاكشاو من كاع ما ديخلنيش دي اورجو وني يسجل الهدف الشهور لان المهمه واحترم القانون القانون الاساسي يتنسق يجي حاجه كيف يجي طوع نومي ولا غير والخطا وتجي الخطا تجاوز للقانون الاساسي للجمعيه ما لو احترم القانون الاساسي فضل ولا يقول من قاعد غندسكوشي الخروج من النشقه يخص اقل اللي عقل النشقه تغنت والحريه التصل تم يراقب القانون الاساسي الاخوان قد سرني البن يحدد المكتب التاريخ والزمان الزمان والمكان وجدول الاعمال الجمع العام. واش المكتب يجتمع يحدد منوي؟ واش المكتب يجتمع عشان الله ما هو يجتمع المكتب؟ جاوبي ياك ما يحتار دايس قال هو يجتمع ما تحتار ما يجتمع مثلا ويجتمع ما يجتمع ايوا قايل ما يدير المشاريع ما يدير المنجزات ما يدير الانشطه مين تدير اساسا الى كيفاش واصل دفعنا غنسلك كذا الله يرزقوي ما تبني لي مالا يا مال النقاش تبني لي ميمي تبني تبني الحجرات ديالي الدراسات ديالو هذه اللي خلاها النقاش تبني لي ميمي تبني المشروع ديالي ما يمشيش تتمر واه ماشي قالوا لي الموصل ديالو جات السعد لا خبينا لي ميمي لان اش ديال خارج القانون وشديها الناس زواني وهذه النقشه قطعت كيش نوقف شباب شي السول واش في باينه قاتليته سبب يمشي اتخاذ المشروع بعد حاولي تخبر فين الدنيا راه تسقسي غير الجواب لا واش الجواب شجره السول لا شي صغار حبا البواريك خلاص تقريبا قاتل لا يتجديه وين يسترك تخط الله ديس 4 متر ديس 38 2008 فرقي يعرف المحله ولا بجاز قال الانتخابات الجماعات المحليه بالنسبه للبلديه من تاخذ نقترنا 12 ديسمبر 2009 ديس 2008 يقدر شحال شي نوزد نفسي ندالي المشروع عزيز من اقل مشروع عزيز ها ليس شوال مره كان 2008
انت السي عبد اللطيف الميديوز نهار 17/10/2009 يتحسب لك شي حاجه تو ولا يزيد تجي وميديوزات يحضر كينا يقرا يجمد انشطه قد شي حاجه وعيات الى درجه اني غاسوا 5000 يقرا مره من هناك نقص كلشي ما يمكنش جات تما جد الى درجه تحاول توافق المنطقه من تجيك اخذي هذه الحجرات الحجرات المختي جمعيه اباء التلاميذ استعلان الاوديع قال لي سبطي بحال قانديس انشطه نغني المشاريع وسيده باش انا نخدم واش ما نخدم ما يمي وغاسبوا الهدف باش هذه يبان شي حاجه ديال المنطقه تصبح الى درجه اسخاء خفي باش هو زمان يجيو هذا السيول بالنسبه للمدير ديوان سيد العامي كاين ناس عايشين لو كاين تجاوزات خطيره روح غاسنش بحضور استشعار انه ابدا توجهك كنا يمسي مساينش الزير يتصل هاتفيا الروح يتصل كيدس يتصل كيدس سي عبد اللطيف هو السبب النزاع ثاني اخي اتفاق الشراكه التعاون الوطني في الشاب المنح للتسيير من خاسينا ان شقي قصد زي هاتفيا خاينا الى درجه كتجمع بسم الله كيسلم غير اتفاق الشراكه روح غاس يحضر كيدير هرواش يحضر كيدير ان الا ان شي سخار خفيف سير عبد اللطيف جاوب مالي اللي خمم امام الملائيين جاوب خمس رفع زي المحور المحور الجمع العام رفع خصك تقرا المعركه غير يجي مستعد كي شي رقم اللي ما خصنا الشاعر وتاول الشغل سنين الاخوان رشوه والملف نزيزوا الله يهديكم تسكسر زيزوا تعرف شحال 2008 تزيزوا قاش يقول فوق في المشروع نزيزوا يعني ما تدخل فيه ولا كير يجي من الكتاب يخصك تزيزوا ما بدت 2009 ما كملت غزه ما كملت او غير خفي كعوض ديال المكتب اخزع ما يتجلس يا بنسل لان اليوم قالش قد مشى تزيزوا قد سكار سي شعور سوالف ربع طارمين من السوالف يكش والشغل الزينات لا صافي اش خلينا نتفرجوا ست شهور نديروا كاين ولا نعرف سميه تيزيزوا اتحداه ايش زين هذا لا حسك ايش جحزيطه يعني الناس شحال ولا تحسب كما تزيزوا اي راه تزيزوا اللي عام كامل ما مش ميك يعني سي سعيد خلينا ما يكسشوا كيلو دم ديال الجمعيه زين شحال تزيزوا 100 وشي حاجه كورما ديال سيشيني قموا تنتج 10 وقال لي 3 سنوات وقت صرفت الشيء كورما قموا 10 20 واش يزيد شويه وتسلبوا ثمن قد تصبح قد يختص من قتل مزيان على النقطه يا مثلا هاد ندور غني خداس نتقابل شنو باش تاخذ جي وغاري غانا غان تيم غاري ويلي هذه الجمعيه ويدي يوسين غار وترشح ديال الجمعيه ديال البلديه ويدي دافع عن الشركه او الاتفاقيه الشراكه وخاص يدافع روح منويه رشقه دور المحاضر البلديه الاخوان من حقهم تحداك انا غنطرح المحاضر من مجلس البلديه ولكن بقى تخلط شيء هذه جمعيه ولكن الناس درش اللي خصهم شارحين يا اخوان روح جمعيه ايوا اسمح لي قدم يديروا يبنوا في الجن وفي البناء ولا يسبون بيات ولا وين الحضاره المنويه والاخوان قايد الشهور ويساعد على الانتفاض ويسدي طبعا الاتفاقيه الشراكه ويزيد الكراسي كتجتمع على اسمها كمشى انت يناقش وسد تجي نصنع شامل ولا هذه تبني ولا 4 موسم روات يوسف المصطلح عدو ثبت كاسي شعوب شوف واحد من الانتخابيه وتولي انتخاب السنه هو الجمع العام التاسيسي مدرسه محميه على اساس انه ما راهمش المشاكل جا عبد اللطيف الشلاوشي حاول ما امكن نتكلم غلط الجمعيه بسم الله الجمعيه بسم الله تخدم الكاي توريش تهتم بالخمار ريدنا سواء نقيس المنقرض سواء نقيس المكتب نخوتي خدام المنقرض من حق الدخله وبالتالي كاين ندير الجمع العام التاسيسيه سويا الجمع العام التاسيسيه لانه قمرت همير نهار اش كتخدم الاكش كرئيس نبوك النائب الرئيس تخدم الاستقلال هو ولا كاع كلش قايدين المكتب من حق وبالتالي من غد مليح سويا الجمعيه العامه التاسيسيه غزه المشاكل الشخصيه الانتخابات التمثيليه نحل من الشارع المشاكل السياسيه من الشارع ذلك اقل نهار تجديد جمعيه بسم الله للاعمال الكايتو قال لي خويا فاضل
باش ميمي خاصك يخرب على الردود لانه مضطر يخلط شاب يسوي الانتخابات يخسر يدريبلا، ولكن يشرح قضيه الموضوع القاعين مي خاص نسيور من دون التعاون الوطني مي خاص نسيور ديال القاعين من دون التعاون الوطني نشا ديال التكوين الشباب اقش نهار هذه البلد ديالها خاصنا بعين واش الاخوان الاعوان باش توصل مثل المنطقه تاع الشهادات التاهيل المهني وبعد جا الشهادات التاهيل المهني والثقه التحضيرات الناس ما اللي كيف شنو اللي غادي يدير المنويه لان المنويه وقع ديال المحضر نقاس هذه التكوين المهني يجوا مع مش دبلومي تريسيانا يجوا مع دبلومي نجار يجوا مع دبلومي سحاب ماء يجوا مع دبلومي سحاب الالومنيوم يجوا مرات يجوا مع عام تيشري دبلومي 20 مليون تاع بحر المنطقه نج وتجيب يحضر خارج غاز دبلوم تاع دار الزيت الدوله يقيم ثاني غاز دبلوم ولا زيت يخدم ان شدنا الدمايم طوال ديال المغارب والزر مخصص المركز التربيه والتكوين يخصها يتغنى يعظم المركز المغارب ديالها اسي سعيد كنشين نعزو من المغرب وين طموح الاخوان تجيبوا انت تجي المنافسه عرفتش ما يزيدوا يخدم لا كتجد وين هذيك البلد ديال غادي يستخدم كيجي الاتجاه الناظر نمشي ميدا سنه ما ديك معايا بقات غاخذه هي مشات زياده نمشي معايا بقات فيها نستخدم شنو الشباب للتكوين هادشي الدبلومات ان شنا تبكي تمشي ناس نيح نجاني مزيان مهم باش برافو مشى نيح نجاني مزيان حتى نرد ديال مزيان يا ريت ما يتوقف ديال المكتب تختار هذا خاص نصادق مره وعنده كاين اللي يعاون في الجنيت ولكن غاخذ عام مغني ما هو تستغل لنا يستكونوا الشباب نتوعنا هذا الشيء دبلومات شرط شوا هو عداء من دون التعاون الوطني اتحداك نمشيو نجيبوا سلعه انت غاسنا مره مرينا من النفط والجد المعقول اتفنش كاين غاسنا حدي من التعاون الوطني غاسنا نتهمل مشامل لدرجه يروح ما خاصو السلسله من كيجي الاخت ديالي مركز التربيه والتكوين فما كان حرامي الى حنا من دون التعاون الوطني خاص يستفدوا غير قهما مشي اللي خاص يساعد قال نقاش قال من دون التعاون الوطني اتحداك غاسنا حنشدش ما هو هذا شنو قبل نسقينا يا ما تشاممش مشى تسلخنا عرفت انت ما يصارك ولكن قيتسجل فيديو مزيان تسجل فيديو يا غير الناس قال السفاري باش عيد هي الناي وتجي زعما ما تسمي تقولي وين عم تكذبين عني شي شعور كان لا شي فيديو تسكر هاك شنو غادي يجي الفكره النظم هي سمحيه باش ما نتجوز كوينه ناخذوا امنين مثلا فاضي دينيش الحاج والجمع العام جمع غير قانوني لان المكتب وغاسي عيشه ويجدي معشا الوثائق تقدم من الاخوان الاعضاء المكتب وخاصهم دير عن شاش تشعوا يجي نسق المناونيه لان من توقع الاخت سميره مش قاص سي سعيد قايه ويتفكروا راسنا المغرب اقشتو غتوجه ديال المرحله هي رخصوا كاع التطورات المغربيه مناويين خاربين الامور اذا جدوا ولكن مش نجيبوا ديال المقدار لانه ما سمعش ديال المسائل خمين غادي يصيروا كنسو اجي دخل حجاج السي سعيد وتشجعت السي عبد اللطيف في السي الخفيف اللي انه وين المشروع 22 مليون سنتيم انه وين المشروع واخر 22 جالس تعيب العارجه ديال الرئيس نائب الرئيس ويستمر توقيع عند الجمعيه لمده 3 سنين نشطح خليني غادي زواني نويد 100 زيزوه يجوا هذا 19 يجوا 15 يجوا 20 نهار كثير 35 السؤال ما يحشى نهار قيس إذا سيني التاسع مازال تحاول اللوح مني غابار غنشرح إلى درجة شتي طوموبيل وصل الشارع على فارماسيا يسمعوا ميتو غالي الهم تيزواني الجمتان الكعب مرمي رايحة أرمي شكل ما نسوي بالتعاونية تعاونية أبدا قرار قرار بانه نشكل التعاونيه الجمعيه من تلقى لجهه الناس توزع الضوء قصدنا باش التويج مشروع 22 مليون السيد دايز 15 مليون هذا سبب باش استعمل في زيزوات الطريقه الحديثه هو الهدف وانما المشروع فاشل 100% ما يمكن توسع وحدي سوسي تجي خام غرار تسكر الزيمه تفخر حاول نبدا لذيذ هنا سي عبد اللطيف ما يوحش انت ماني جات باقي فيها مودي تجي لو كان مشروع فاشل ما يمين ولا السمع ما باش لو السكرتير صار 600 كيلو
من يجعل المشاريع مشاويه ولا الفشل بانه العمل الجماعي ولا يجي دراسه ابنها لي الاخوان زارنا يتحدث اذا سشنا عمل وسيد كي السنين انا يلا يعاود تفريد هنا في خطه تفريد بغري السيماتي صعب جات تما خدمه من وين الهدف فين قاعده واش الصوره قال الاستاذ يبدا نغني وتشربوا الدوله باش تحمل الدماغ السيد هذيك شي حاجه وشوي نهار قلت قاري مره ملي تقدم لي فلسوا مليار ملك الدوله بالنسبه لي المغرب تبارك الله غاس اموالي غاس كلشي كيستافد تديروا مصالح السن الشي داريته من تفيش الجمعيه حرك شويه خطوات الامام انت طازه ما يتطازه حمد البلد قاعد ادنى اي وين كيسيجيو دوك الناس قراص نختاروا يدوحيو روحنا ونميقان فريد التعاون الوطني حاولا بسي طريقه او باخرى جمعيه الاخوه استفيد الشر وتسويله الدعم منه وين المشروع قاعد على الوزاره وقع عندي قومي اليوم ما تسلم بل 30 اللي تاز جليس تاسس جمعيه وتسين ميل السمين سود دينا دقائق الاعضاء ديال البلديه تاسس الجمعيه باش تزين البلديه داك السي سعيد الجمعيه اللي ختصور دابا ما يسناش ونصاور المنطقه ما خصناش هذيك كامل جنا شي واحد سينا الجمعيه سعيد سامحه وجبد انا بزاف داير قاعسنا ويري نقرب ما تشقين فيك قصور بزاف داير ماريس نقول الجمعيه اللي ختصور دابا ما يسناش وتاسس بطريقه قانونيه وتقدم بطريقه قانونيه باش دير السيور تشكمو تجمع العام بسم الله اتحداك وتحمل كامل المسؤوليه هو ربي القانون باش تمثل الاخوان يتم مار شكون دير نشرح واحد 2 مليون دير 2 مغالطه 2 مغالطه داكشي كاع بلاطي ثاني اذا ساعه جينا المشروع عند تيزوا يخرج ب 2008 المشروع المويلات يخرج ب 2008 السي عبد اللطيف يوث الجمعيه بسم الله ب 2009 حسب ابتداء الناس زمان ملي يتحسبت خل المشاريع يكذا رخوتي تساؤل الاخوان سامع عبد اللطيف ما يروح على المشاريع يزرف قدر المغالطه راك شي اصلا الافكار مش عاد ترتب مع كامل الاحترام ما كناش كاستاذ مش يمكن ندير خدمه ما حضرناش ولكن الافكار مش مازال عاد نترتب شاني ومن الاحسن شي تما ما مشيت وراه الاخوان مرض منخرطين الجمعيه اذكر الاثنين لانه غاس نحط من غاس ندير القانون الاساسي غاس نحط التقرير ديال الجمعيه واش هذه رساله نيخ هذا الاجتماع اللي مكتب هذا السطام جدول الاعمال واش ديال القانون الاساسي عادي غتو يا مزيان المشاكل اللي ديال نجاركم جاشي عبد اللطيف دروا مخطا روينه كي نروح نحل مثل الطبار الجمعيه تاعك مصبه اجل قاسي عبد اللطيف معاك الصفه المنخرط ديال الجمعيه منتظم نائب الرئيس الناس يتسقسد منظم المنخرط ديال الجمعيه منتظم نائب الرئيس واش يعقل الوالدين يعقل والدين ديال رئيس الجمعيه غادي نشد رئيس الجمعيه النائب نسقى واش راك الصفه النائب ايوا بالتالي من هو عصب الصفه العضو بينات لا نشوى ديال التاريخ شاف وسامحني الشيء تخورينو من تصور الجمعيه نهار دابا الجمعيه بسم الله الجمعيه اللي داك تدبر الله يرحم الوالدين الجمعيه اللي تصور دابا يستناش نشد امين المجلس ما نروح السينيه في الاتفاقيه روح صودا المجتمع المدني السنايه سنه زايد وسكو شاق شينا هذا اش تدير السنه من عندنا سامحه هي شنو خلوا ثاني تيزوا السي عبد اللطيف فين شقال مشروع تيزوا جي 2008 يكمل 2008 المشروع وقع اتفاق تشارك 2008 من مؤسسه التعاونيه نهار 19 زيد 3 2010 يعني المشروع كاين راس الاستمراريه اللي تاعنا كالندرين خدم وجه المشروع هذا ما يسوش ولا القرار زمان اللي يتحسب دخل المشاعر غاشي اللي ما هو راه تقولش لي نشقي كيف المشروع تزوات وغدير قد المشروع تزوات يكمل حتى ب 2008 وقع ب 2008 يكمل ب 2010 هو راينا في شي تسع ما يسالش شوك انت مش ما يسوى تزيزوا ب 2008 امو يفهم الاخوان الكراج ما يمديش يسيو الزيزوا كغلطت بعد عاود هذا عاود تجي تشجع الله
بعد الاداره الشبابيه القاعين واخطر اكبر خطر كيدير حياتي مش تويت المشروع ديزوا ني لاش كان المشروع ديزوا يسدوا في 2009 اللي الاثنين جاي بدا الضغط كيف ما بيتقدر المشروع وما يسني فيا الاخوان تعاون كشاشين فيش جاي من غلط كده ما تستعدوا نهار الجمعه العام ثاني جاي ما غتكد لان ما يمكن الخزات ديال القانونين لا يمنع وكان شي تقلد النووي ولا كاين اللي صنع ماشي كتسعى عليه عبدوني التكيس بالتصرف خويا تعال عبدوني كيف راسي صحيح شوف تيم سراياني على الحساب